صحيح نحن بالنا بهمومنا، بس في مآسي غريبة الشكل عم بيعرفنا عليها. شو شو هاي الروح؟ اليوم خبيط خبيط بيضغط انه اهله ناطرينه يلا على السكان. فرانس. هيني كتير. Son oignon est brûlé. برافو، هون سمعت حدا من اول واحد. بدك بنزين او مازوت؟ بنزين، okay، شنو هو وحدة بنزين؟